السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأتحدث اليوم عن التواضع التي تحلى به الخادم الصادق لسيدنا ومطاعنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وذلك وفقا لتعاليمه صلى الله عليه وسلم وسنته المباركة ونصائحه عليه السلام التي أستاها لجماعته للتحلي بالتواضع. ونظرا إلى المستوى الرفيع من التواضع الذي تجلى فيه عليه السلام، فقد منحه الله تعالى شهادة على ذلك بإلهام. ففي 18 شهر مارس عام 1907 تلقى عليه السلام وحيا: لقد أعجبته سبل تواضعك. يقول المسيح الموعود عليه السلام: لقد كشف على هذا العبد المتواضع أن حياتي تماثل حياة المسيح عليه السلام في فترتها الأولى من حيث الفقر والتواضع والتوكل والإيثار والآيات والأنوار، وأن هناك تشابها كبيرا بين طبيعتي وطبيعة المسيح، وكأنهما قطعتان من جوهر واحد أو ثمرتان لشجرة واحدة، ويوجد بينهما اتحاد شديد بحيث لا يوجد بينهما إلا فارق بسيط جدا من حيث النظرة الكشفية. ثم هناك مماثلة ظاهرية أيضا، وهي أن المسيح كان تابعا لنبي كامل وعظيم، أعني موسى عليه السلام، وكان خادما لدينه، وإنجيله فرع للتوراة. وأنا أيضا من أحقر خدام ذلك النبي الجليل صلى الله عليه وسلم، الذي هو سيد الرسل وتاج المرسلين أجمعين. ذات مرة قال شخص للمسيح الموعود عليه السلام: لقد عانيت مشقة كبيرة في تأليف كتاب حقيقة الوحي وقراءة مسوداته، وبالنتيجة تعتل صحتكم مرة بعد أخرى، فعليكم أن تستريحوا لبضعة أيام واتركوا القراءة والكتابة كليا. فقال عليه السلام في الجواب: لا أهمية لمشقتنا قط، بل الحق أنني أخجل عندما أنظر إلى مشقة تحملها الصحابة رضي الله عنهم، وأرى كيف رضوا بكل سعادة أن تقطع رؤوسهم أيضا في سبيل الله. وقال عليه السلام في مكان آخر: يعترض علي قليل الفهم أنني أزيد مدارجي أكثر من اللازم. إنني أقسم بالله على أنه ليس في طبعي وفطرتي أي ميل إلى حب مدحي أو الإعجاب بإظهار عظمتي. إنني دوما أحب حياة التواضع والخمول، ولكن ذلك لم يكن بوسعي، بل كان خارج قدرتي، إذ قد أخرجني الله تعالى بيده، وقد أظهر الله تعالى مدحي وأظهر جلالي وعظمتي في كلامه الطاهر الذي أنزله علي. وكل هذه المدائح والجلال والمجد للنبي صلى الله عليه وسلم فقط. كان المسيح الموعود عليه السلام ينصح حديثي العهد بالإسلام أيضا بالتحلي بالتواضع الإسلامي والبساطة، فقد ورد
في 22 أكتوبر عام 1903 جاء إلى حضرته عليه السلام شخص أسترالي حديث العهد بالإسلام اسمه محمد عبد الحق. وفي أثناء الحديث قال حضرته عليه السلام: من مبادئنا أننا نعيش حياة بسيطة، وأن جميع مظاهر التكلف التي اتخذتها أوروبا في العصر الراهن لوازم الحياة، فإن مجلسنا منزه من كل ذلك، فنحن لا نتمسك بالعادات والتقاليد، بل نراعي كل عادة وتقليد يخشى أن يؤدي إهماله إلى ألم أو معصية. أما في بقية الأمور من الأكل والشرب والقعود والقيام فنحب فيها حياة بسيطة. هذه كانت المعايير العليا التي كان عليه السلام يريد أن ينشئها في أفراد جماعته. فقال في مكان: يجب التحلي بالتواضع، وإن تعلم التواضع ليس صعبا كثيرا، حتى ليست هناك حاجة للتعلم، فالإنسان متواضع أصلا وخلق من أجل التواضع. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فالتكبر وما شابهه من الصفات أمور مصطنعة. إذا تخلى المرء عن هذا التصنع فلن يتراءى فيه إلا التواضع فحسب. فبتحلي الإنسان بهذا المبدأ ينال قرب الله تعالى أيضا. يقول المسيح الموعود عليه السلام ناصحا بالتحلي بالتواضع: طوبى للذين يحسبون أنفسهم أذل وأصغر من الجميع، ويتكلمون باستحياء، ويكرمون الفقراء والمساكين، ويعظمون الضعفاء، ولا يستهزئون شرا واستكبارا، ويذكرون ربهم الكريم، ويمشون على الأرض هونا. فأكرر وأقول بأنهم الذين أعدت لهم النجاة. أما الذي لم يخرج في هذه الدنيا من جحيم الشر والكبر والعجب والاستكبار وعبادة الدنيا والجشع والسيئات فلن يخرج منها في الآخرة أيضا. أي إن الأعمال الحسنة التي كسبها الإنسان في هذه الدنيا ستنفعه في الآخرة أيضا. ماذا أفعل؟ ومن أين أأتي بكلمات تؤثر في قلوب هؤلاء القوم، أي في المؤمنين بي؟ اللهم ارزقني كلمات وألهمني كلاما يلقي على قلوبهم نوره ويزيل سمومهم بتأثير ترياقي. إن روحي تضطرب شوقا إلى أن تأتي أيام أرى فيها في جماعتي بكثرة أناسا تركوا الكذب في الحقيقة، وقطعوا مع ربهم عهدا صادقا أنهم سيجتنبون كل شر، وسيبتعدون كل البعد عن الكبر الذي هو أساس كل شر، ويخافون ربهم دائما. يرغب بعض الناس في الجلوس في المقاعد الأمامية بمناسبة الجلسة السنوية والحفلات والمناسبات المختلفة، كما يرغبون عادة في الجلوس بوجه خاص فيما يعرف بالمنطقة الخضراء أو أماكن أخرى قريبة من المنصة في أيام الجلسة. فإن كان الدافع وراء ذلك هو الرغبة في الجلوس قريبا من خليفة الوقت والاستماع إليه عن كثب، فهذا أمر مقبول ومفهوم، غير أن الأنانية قد تتسلل أحيانا إلى هذه الرغبة، وهو ما لا ينبغي أن يكون، إذ يؤدي ذلك إلى نشوء المشاكل في عمل المسؤولين. فيقول المسيح الموعود عليه السلام ناصحا أصحاب هذه الرغبة: إذا حضر المرء مناسبة ما فليختار لنفسه مقعدا في طبقة الدنيا، ولو كان مستحقا لمقعد آخر فسوف يجلسه المضيف هناك ويكرمه. فإذا كان أحد يريد أن يجلس في الصف الأمامي فيقتضي منه النظام أن يقدم لهذا الغرض طلبا ليروا رأيهم، وإذا لم يهتم النظام بطلبه أو رفض مضطرا فيجب طاعة النظام دون أي اعتراض أو شكوى، إذ لا بد من التواضع للفوز بحب الله تعالى أيضا.
فيقول عليه السلام بهذا الشأن: ليس بوسع أحد أن يفوز بحب الله ورضاه ما لم يتصف بصفتين. الأولى أن يحطم كبره نهائيا، فكما يتحطم الجبل الشامخ ويستوي بالأرض، كذلك يجب على الإنسان أن يتخلى عن أفكار الكبر والزهو تماما، ويتحلى بالتواضع والمسكنة. والثانية أن يقطع علاقاته السابقة كلها، فكما أن الجبل يتحطم ويصبح متصدعا كما ورد في القرآن، وتنفصل أحجاره بعضها عن بعض، كذلك يجب على المرء أن تنفصم جميع علاقاته السابقة التي كانت مدعاة لرجس ولسخط الله تعالى. المقصود من ذلك هو قطع العلاقات القديمة التي كانت مصدرا للشرور والمفاسد، أي تلك العلاقات الخاطئة التي كانت قائمة في حياتكم. وليس المراد من ذلك قطع جميع الروابط والعلاقات، بل الغاية هي أن تنشأ في النفس رغبة صادقة في الخير والصلاح، وأن تصبح العلاقات والصداقات والمحبة والعداوة كلها خالصة لله تعالى وحده. وينبغي أن يكون كل عمل ابتغاء لمرضاة الله تعالى. وقال عليه السلام في مكان آخر: لاجتناب الذنب في حق الله تعالى هناك آية: إياك نعبد وإياك نستعين. فالذين يدعون الله تعالى بتواضع باستمرار واضعين في الحسبان أن الله تعالى قد يقبل منهم أي نوع من التواضع، فسيكون الله تعالى نصيرا لهم بنفسه. وبهذا الشأن بين عليه السلام حكاية جاء فيها كان هناك عابد يدعو كثيرا أن يخلصه الله تعالى من الذنوب، وبعد دعاء كثير خطر بباله أنه يجب اتخاذ أكبر أسلوب للتواضع، فخطر بباله أنه ليس هناك تذللا أكثر من الكلب، فبدأ يبكي كنباح الكلب. فسمع أحد وظن أن كلبا داخل المسجد وقد ينجس أوانيه، فجاء ولم يجد غير ذلك العبد، ولم يجد كلبا، فسأله هل كان هناك كلب ينبح؟ فقال له: أنا الكلب. وحين سأله لماذا كنت تبكي هكذا؟ قال: لما كان الله تعالى يحب التواضع والتذلل فاتخذت هذا الأسلوب لعل بذلك يقبل تواضعي. أقول: هذا كان ظنه فعمل بحسب ظنه، وكان يهدف من وراء ذلك أن يصبح أحقر الأشياء حتى ينال قرب الله بطريقة ما. يقول المسيح الموعود عليه السلام في هذا السياق: الإنسان الذي هو مخلوق ضعيف يعد نفسه لشقاوته كبيرا، حيث تنشأ فيه الأنانية والتكبر، فما دام المرء لا يعد نفسه أحقر فلن ينال النجاة. يقول حضرته عليه السلام ناصحا المبايعين بإحراز أرفع معايير التواضع: البيعة تعني أن يبيع المرء نفسه، فبركاته وتأثيراته تقترن بهذا الشرط حصرا. فكما تبذر بذرة في الأرض تكون حالته في البداية كأنها بذرت بيد المزارع وضاعت ولا يعرف ما الذي سيحدث، إذ قد دفنت في الأرض واختفت في أعماقها ولا يعرف حالها المستقبلي. فإذا كانت البذرة جيدة وتتمتع بقوة النبت والنمو فهي تنبت بفضل الله وسعي المزارع، وتنمو وتظهر لها البراعم، وتتحول بذرة واحدة إلى 1000 حبة. كذلك المبايع لا يجد بدا من التواضع والانفصال عن الأنانية والنفسانية، وعندها ينمو ويزدهر. أما الذي يحافظ على الأنانية حتى بعد البيعة فلا يفوز بأي فيض أبدا، فمن دون التواضع لا تجدي البيعة أيضا. فقال عليه السلام: بقدر ما تتصفون بالرفق والتواضع والتفاني
سيرضى الله عنكم. فالذي يبتغي رضوان الله بالتواضع يرضى الله عنه. ثم قال حضرته: عن ماذا يجد الإنسان بالتواضع وما يكون مصيره إذا تكبر؟ لقد صدر الذنب من آدم قبل غيره، وارتكبه الشيطان أيضا، ولكن آدم لم يكن متكبرا فاعترف بذنبه أمام الله تعالى فغفر له ذنبه. ومن هذا المنطلق تتوقع مغفرة الذنوب نتيجة التوبة، فقد غفر الله ذنوب آدم، وإذا تواضع الإنسان مثله وتاب فليتوقع أن الله تعالى سيغفر له. ولكن الشيطان استكبر فصار ملعونا، إذ لعنه الله تعالى. المتكبر يدعي دون مبرر ما لا يوجد فيه، وليس من فطرة الإنسان أن يستكبر، ولكنه مع ذلك يستكبر بلا سبب كالشيطان. يتحلى الأنبياء بصفات كثيرة، ومنها فقدان الأنانية، فلا تبقى فيهم الأنانية قط، أي يتخلون عن الأنانية نهائيا، ويريدون موتا على أنفسهم. الكبرياء لله، والذين لا يستكبرون ويتواضعون لا يضيعون. ثم قال حضرته عليه السلام في مناسبة ناصحا بالتواضع: ما زال في جماعتنا كثيرون يثورون عند سماع كلام بسيط ضد نفوسهم، مع أن القضاء على كل هذه الثورات ضروري جدا لكي ينشأ في الطبع الحلم والتسامح. من الملاحظ أنه حين يبدأ النقاش على أمر بسيط جدا فكل واحد يحاول أن يغلب خصمه لكي ينتصر عليه بأي طريقة ممكنة. في مثل هذه الأوضاع يجب اتقاء ثورة النفس، ولرفع الفساد ينبغي التذلل تلقائيا عن عمد في الأمور البسيطة. يجب ألا تسعوا أبدا لإذلال أخيكم في المواجهة. إذا فحصنا أنفسنا من هذا المنطلق فسنجد الكثيرين مصابين بالغيرة الزائفة والأنانية، وبذلك تحتدم النزاعات. ولكن الإنسان إذا أراد الفوز بقرب الله فيتخلص من هذا، وليس ذلك فحسب، بل بعضهم يحاولون إلحاق الضرر بأسلوب غلط، وأحيانا يرفعون الشكوى أنه حصل لي نزاع مع فلان في موضوع كذا وأساء إلي، والآن سأحاول أن أورطه في قضية مزورة باطلا ليواجه العقوبة. في مناسبة بين حضرته عليه السلام مثالا ما سيجده المتواضعون بعد الموت، فقال: لا شك أن الموت مقدر للجميع، إذ لا بد من الرحيل من هذا العالم يوما ما، والكل سيواجهه عاجلا أم آجلا. ولكن الذين يموتون في المسكنة والتواضع دون أن يكون فيهم أي شر كأن الجنة تتقدم لاستقبالهم، كما بين عيسى عليه السلام عن لعاذر. من هو لعاذر هذا؟ فقد ورد في إنجيل لوقا: كان إنسان غني وكان يلبس الأرجوان والبز، وهو يتنعم كل يوم مترفها، وكان مسكين اسمه لعاذر الذي طرح عند بابه مضروبا بالقروح والنواصير، إذ كان مصابا بأمراض الجلد، وكان لا يبرح باب بيت ذلك الغني، ويشتهي أن يشبع من الفتات الساقط من مائدة الغني، أي كان يتوقع أن الغني سوف يرمي الطعام الفاضل وسوف يتناوله، بل كانت الكلاب تأتي وتلحس قروحه. فمات المسكين وحملته الملائكة إلى حضن إبراهيم، ومات الغني أيضا ودفن. فرفع عينيه في الجحيم وهو في العذاب، ورأى إبراهيم من بعيد ولعاذر في حضنه، فنادى وقال: يا أبي إبراهيم، ارحمني وأرسل لعاذر ليبل طرف إصبعه بماء ويبرد لساني، لأني معذب في هذا اللهيب. فقال إبراهيم:
يا ابني اذكر أنك استوفيت خيراتك في حياتك، وكذلك ليعاذر البلايا، إذ لم يجد شيئا من نعم الدنيا، والآن هو يتعزى وأنت تتعذب. فقال عليه السلام: هذا هو مصير المستكبر في نهاية المطاف. فما دام المرء لا يتعامل مع عجوز مسكينة ضعيفة بأخلاق كما يتعامل أو ينبغي أن يتعامل بها مع إنسان وجيه من عالي النسب، ولم يجتنب كل أنواع التكبر والأنانية والغطرسة، فلن يدخل ملكوت الله أبدا. ثم قال حضرته عليه السلام: يريد المتكبر أن يجلس على عرش الله تعالى، فاستعيذوا دوما من هذه الخصلة القبيحة، فتحلوا بالتواضع حتى لو كانت معكم جميع وعود الله تعالى، لأن المتواضع حصرا حبيب الله. ثم تحدث عليه السلام عن حدث من منطلق التواضع والتمسكن. التواضع والتمسكن صفة رائعة، والذي يتكبر مع كونه محتاجا لا يبلغ مرامه أبدا، فعليه أن يتواضع. يروى أن طبيب جالينوس كان موظفا عند ملك، فهذه حكاية أخرى. وكان الملك معتادا على تناول بعض الأشياء الرديئة، وبناء على ذلك كان جالينوس متأكدا أنه سيصاب بالجذام، لأنه كان يتناول أغذية سيئة. وفي العصر الراهن أيضا هناك ضجة ضد تناول وجبات سريعة غير صحية، فربما كانت في ذلك العصر أيضا. فكان جالينوس متأكدا من أن هذه الوجبات سوف تمرضه، وقد يصل الأمر إلى إصابته بالجذام، فمنعه جالينوس كثيرا، ولكنه لم يمتنع. فاضطر جالينوس للهروب من هناك أخيرا والذهاب إلى وطنه. وبعد فترة من الزمن بدأت آثار الجذام تظهر على جسم الملك، فقد تحقق ما قال جالينوس، فبدأ يصاب بالجذام. عندها أدرك الملك خطأه وتواضع، فأجلس ابنه على العرش وارتدى لباس الرهبان وذهب إلى جالينوس. عرفه جالينوس وعجب بتواضعه، قد أدرك خطأه وجاءه بتواضع للعلاج، فعكف على علاجه بكل جهد وقوة، فشفاه الله تعالى. لقد ذكر حضرته عليه السلام إلهاما له في مجلس ونصح الحضور، وعن ذلك ورد في رواية كالتالي: لقد جاء حضرته عليه السلام قبيل صلاة الفجر، وجلس في مجلس وقال عن إلهام: إني أحافظ كل من في الدار إلا الذين علوا واستكبروا. ليس المراد من العلو والاستكبار هنا الاعتزاز بالمال والوجاهة، بل كل من لا يقدم نفسه أمام الله بالتواضع والتذلل ولا يستجيب لأوامره يدخل في ذلك وإن كان فقيرا، فلن يعد من أهل الدار غير المتواضع. ثم قال حضرته عليه السلام: حين يحرز الإنسان النجاح وتزول عنه حالة العجز والمصيبة، فإن الذي يتواضع في ذلك الوقت ويذكر الله فهو الكامل. إن حضرته عليه السلام لم يمسح الجماعة فقط بهذه الأمور، بل قد أثبته بعمله أيضا، كما بينت في أول الخطبة أن الله عز وجل أعجب بعمله. فهناك بعض الروايات تلقي الضوء على أنه كم كان يتحلى بهذه الخصال شخصيا. لقد روى حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه وقال: لقد أخبرني ميرزا سلطان أحمد كان جدي يقدم الكرسي لعمي ميرزا غلام قادر المحترم، أي عندما كان الأخ الأكبر للمسيح الموعود عليه السلام في مجلس جدي حضرة ميرزا سلطان أحمد أو كان يزوره كان يقدم له الكرسي.
أما والدي فكان يذهب إليه ويجلس على الحصير المفروش، أي لما كان المسيح الموعود عليه السلام يذهب في مجلس جدنا فإنه كان يجلس في الخلف على الحصير بين عامة الناس. وإن قال له جدنا أحيانا أن يجلس على مكان مرتفع رد عليه والدي: إنني مرتاح بالجلوس هنا. لم تنشأ لديه يوما رغبة في أن يجلس في مكان مرتفع، بل كان يجلس بين عامة الناس. فكما مر سابقا أن حضرته نصح قائلا: إن المضيف بنفسه سيجلسك في مكان مرتفع إذ رأى ذلك مناسبا. فكان حضرته قد عمل بهذا الأمر طوال حياته. كذلك يقول ميرزا بشير أحمد: حدثني القاضي أمير حسين وقال: في إحدى المرات سألنا المسيح الموعود عليه السلام: ورد في الحديث النبوي أن جميع الأنبياء قد راعوا الأغنام، فهل حدث أن رعيت الأغنام؟ قال: نعم. خرجت مرة إلى جانب الحقول حيث كان أحد يرعى غنمه، فلما رآني قال: سأذهب لقضاء حاجة ما، وأرجو منك أن تعتني بأغنامي. فذهب ولم يعد إلا عند المساء، فاضطررت لرعي أغنامه إلى حين عودته. فظل حضرته يرعى أغنامه طوال اليوم، مع أنه كان ابن رئيس المنطقة وابن رئيس كبير، ولكن لم يرى في ذلك عارا، بل استمر حتى المساء يرعى أغنام ذلك الرجل الذي لعله كان من مزارعيه أو أحد أعماله. كذلك ذكر الخواجة عبد الرحمن العامل في مكتب جريدة الفضل عن تواضع حضرته فقال: لقد قمت بخدمة البوابة على باب حضرة المسيح الموعود عليه السلام، أي كنت أجلس خارجا عند باب حضرته لحراسة المكان ولأبلغه رسائل القادمين والذاهبين، أو لإطلاعه على بعض الأمور، أو للقيام بأي عمل ضروري. على كل حال، يقول: كنت أجلس خارج باب بيت حضرته، وأقمت مدة طويلة داخل دار حضرته أيضا، وكنت أدخل إلى بيت حضرته أيضا، ولم أسمع من حضرتي قط أن يتكلم دون كلمة جي، وهي كلمة الاحترام تستخدم عموما عند الحديث مع كبار الناس سنا ومنصبا. كان حضرته كلما تكلم استعمل كلمة جي، أي كلما تكلم معي حضرته كان يستخدم كلمة جي حتما في كلامه. لم أرى فيه قط تكبرا ولا غرورا، كان دائما يتكلم بحلم، وكانت البشاشة تعلو وجهه دائما. لم أراه قط يعبس وجهه أو يتقطب حاجبيه أو جبينه، ولم أسمع قط أنه خاطب أحدا بكلمة يا فلان، أو خاطبه بصيغة المفرد أنت، بل كان يخاطب الجميع دوما بكل احترام. كتب ميرزا بشير أحمد أن الدكتور مير محمد إسماعيل حدثه قائلا: ما كان المسيح الموعود عليه السلام يستحي أبدا من القيام بأي عمل منزلي، كان يبسط الأسرة بنفسه وينظف الأرض، أي كان يستخدم المكنسة اليدوية للتنظيف، ويرتب الأسرة بنفسه. وإذا نزل المطر فجأة ليلا وكان الأطفال الصغار نائمين على الأسرة، يمسك حضرته بنفسه جانبا من السرير، ويمسك شخص آخر من الجانب الآخر، ويحملانه إلى البرندة. لقد شاعت اليوم المكيفات والمراوح الكهربائية وغيرها، أما في ذلك العصر فكان الناس خلال موسم الصيف ينامون ليلا في باحات دوارهم، وعند هبوب العواصف أو نزول الأمطار كانوا يضطرون لنقل الأسرة إلى البرندة، وكان حضرته يساعد في نقل أسرة الأطفال. وإذا أراد أحد أن يوقظ الأطفال في مثل هذه الحالة أو في الصباح بأن يهزهم بعنف، كان حضرته يمنعه، وكان يقول: إذا هززتم الأطفال فجأة بهذه الطريقة وصرختم يفزعون،
فأيقظوهم بالمنادات عليهم بهدوء. ثم يذكر ميرزا بشير أحمد رواية أخرى فيقول: حدثني ميرزا سلطان أحمد بواسطة المولوي رحيم بخش وقال: كان والدي المحترم يقيم في الطابق الثاني من البيت الخارجي، وكان طعامه يرسل إليه هناك. يقول ميرزا سلطان أحمد عن والده المسيح الموعود عليه السلام أنه كان يقيم في الطابق الثاني في الجزء الخارجي من البيت، وكان طعامه يرسل هناك، وهو المكان الذي صام فيه حضرته عليه السلام. ولقد ذكره حضرته عن تلك الأيام أن طعامه كان يرسل إليه، وكان بدوره يوزعه على الفقراء. على أي حال، كان الطعام يرسل إليه، وكان حضرته يأكله مهما كان نوع الطعام وجودته دون أن يقول شيئا. هناك واقعة مشهورة جدا في تاريخ الجماعة، وإنها تعود إلى ما قبل إعلان حضرته عن دعواه. لما عاد المولوي محمد حسين البطاوي من دلهي إلى بطالة بعد أن أصبح شيخا وعالما جديدا، أحدث ضجة كبيرة في المنطقة. وفي ذلك الوقت كانت المناقشة العلمية شائعة جدا بين المقلدين الذين يتبعون أحد أئمة المذاهب الفقهية كالحنفي والمالكي وغيرهم، وبين غير المقلدين الذين لا يقلدون أحد الأئمة مثل أهل الحديث وغيرهم. فلما رأى أهالي البطالة هذا الضجيج والجدل، وقعت أعينهم على حضرته عليه السلام، وقرروا أن يجعلوه في مواجهة هذا الشاب. وكان لديهم يقين بأن حضرته عليه السلام هو الوحيد القادر على إسقاط هذا المولوي الشاب. وبصعوبة بالغة أقنع حضرته عليه السلام بالمشاركة في هذه المناظرة، إذ لم يكن راضيا في الخوض فيها إلا أنه لما كثر إلحاح الناس استعد لها. فأحضر حضرته إلى مكان المناظرة الذي اجتمع فيه عدد كبير من المؤيدين من كل الطرفين. وفي ذلك اليوم كان جماعة المقلدين على يقين تام بتحقيق النصر المسبق، وكان من الطبيعي أن يكونوا كذلك، لأنهم قد دعوا اليوم هذا العالم الجديد للمناظرة، أي كان المقلدون يظنون أنهم فائزون اليوم لا محالة، لأن حضرة المسيح الموعود ميرزا غلام أحمد القادياني عليه السلام قد حضر اليوم للمناظرة، لأنه عرف بقبضته المحكمة في المناظرة لدرجة أن خصمه يصبح كالطائر المكتوف الجناحين وبلا حول ولا قوة. على أي حال، عندما وصل حضرته عليه السلام إلى مكان المناظرة، سأل المولوي محمد حسين البطاوي: أخبرني عن آرائك ومعتقداتك حتى أرد عليها. فقال مولوي محمد حسين البطاوي: القرآن الكريم مقدم عندي، ثم الحديث وقول الرسول صلى الله عليه وسلم، وعلى أساسهما يجب أن يتم الحكم. فلما سمع حضرته عليه السلام منه هذا قال: لا أرى في معتقداتك وآرائك شيئا يستحق الاعتراض أو الرد عليه. فاضطرب الذين جاءوا بحضرته، وظنوا أن الأمر بهذا الشكل سينتهي بهزيمتهم، وسيعلن الفريق الآخر النصر، لأن حضرته قال بشكل واضح أنه لا يرى في معتقداته شيئا للاعتراض عليه. وبالتالي أرادوا بأي ثمن أن يعرضوا المولوي محمد حسين لشيء من الخجل والندم في ساحة المناظرة. ولكن حضرته عليه السلام الذي كان في غاية الزهد في النصر والهزيمة ولا في الفخر والإذلال، قام وانصرف من هناك مظهرا أقصى درجات التذلل والتواضع. لقد كتب حضرته عليه السلام عن هذه الحادثة كما يلي: تلقيت إلهاما عجيبا بالأردية في عام 1868 أو 1869، أرى ذكره هنا مناسبا. كان سبب نزول ذلك الإلهام عائدا إلى أن المولوي أبا سعيد محمد حسين البطاوي
الذي كان في زمن من الأزمان زميلي أيضا في المدرسة، حين جاء إلى البطالة إثر تخرجه شيخا، استثقل أهلها أفكاره، وألح علي أحد الناس بشدة للنقاش معه في قضية خلافية معينة. فنزولا عند رغبته رافقته إلى بيت الشيخ المذكور في إحدى الأمسيات، ووجدته مع أبيه في المسجد. باختصار، علمت بعد سماع خطاب الشيخ المذكور أنه لا يوجد فيه ما يعترض عليه، فانسحبت من النقاش ابتغاء مرضات الله. فخاطبني الله تعالى في الإلهام ليلا مشيرا إلى انسحابي من النقاش، فقال ما معناه: لقد رضي الله بفعلك هذا، وسيباركك بركات كثيرة، حتى إن الملوك سيتبركون بثيابك. ثم أريد في الكشف هؤلاء الملوك أيضا الذين كانوا ممتطين شهوات الجياد، ولأنني كنت قد اخترت التواضع والتذلل لوجه الله تعالى ورسوله، لذا لم يرد ذلك المحسن القدير أن يتركني دون أجر. لقد أورد حضرة الشيخ يعقوب علي العرفاني هذه الحادثة في كتابه حياة أحمد، ثم علق عليها أيضا فقال: إن الناس يعرفون جيدا الأسلوب الشائع في المناظرات وحال المناظرين، فإن قبول كلام الطرف المخالف أو الخصم إذا كان حقا والاعتراف به أمام العامة أمر في غاية الصعوبة عندهم. لا أحتقر العلماء، ولكنه صار من السهل على العلماء اليوم أن يبذلوا حياتهم، أما أن يقبلوا الكلام الصحيح والمعقول من الطرف الآخر فلا يعتادونه أبدا، ناهيك عن الاعتراف بخطئهم. ولا زالت هذه حالة علماء اليوم أيضا. أما حالة المسيح الموعود للإسلام فكان مغمورا تماما بلون الإخلاص ومرضاة الله، ويبدو أنه لم يكن يحب بالطبع أن تقوم بين المسلمين حرب داخلية، وأن يتركوا قبول الحق والصدق في مسائل الاختلاف فيما بينهم. ثم ما أعظم هذه الشجاعة بحيث ذهب إلى بيت الشخص الذي قصده ليناظره لا يوجد في طبعه أي تردد أو خوف من علمه وتأثيره، ولكنه حين سمع منه كلمة الحق لم يبالي مطلقا بما سيقوله الناس، ولا يهمه إن كانوا سيعدون موقفه هروبا أو تعبيرا عن رهبة من الطرف الآخر، بل قبل الحق الذي سمعه، وختم على صحته بإقراره له. هذا فعل لا نظير له إلا في سير الأنبياء عليهم السلام وأتباعهم المخلصين الخواص، ولا يمكن أن يتأتى الإخلاص في الدين وروح التغلب على الهوى والشهوات إلا بفضل الله تعالى وحده. ثم ظهرت آثار قبول هذا الفعل في الحال، فبشره الله تعالى بوحيه، وكأن الله تعالى منحه شهادة رضاه عنه. والإنسان بطبعه يتطلع في هذه الدنيا إلى زيادة القبول وإقبال الناس عليه، فأخبر الله تعالى أن ثمرة هذا الفعل ستكون أن الملوك سيلتمسون البركة من ثيابك. وكان ذلك في زمن لم يخطر بباله فيه قط أمر تأليف البراهين الأحمدية، ناهيك عن أي دعوة، وكان عليه السلام يعيش حياة شبه منقطعة عن الدنيا، وقد ترك وظيفته، ومع ذلك فإن هموم المستقبل لم تكن تشغل قلبه وعقله، إلا أن أهله كانوا بطبيعة الحال يفكرون فيما سيؤول إليه أمره. وفي ذلك الوقت جاءه هذا الإلحام بأن الملوك سيلتمسون منه البركة، في حين أنه لم يكن يملك شيئا، وكان والده الكريم لا يزال قيد الحياة آنذاك. باختصار، هذه مرحلة من الحياة تتعاظم فيها الآمال لدى الإنسان الدنيوي، وهو جزء من العمر تبلغ فيه جميع أنواع الأفكار ومشاعر الكبرياء وحب الظهور ذروة تأججها. وفي مثل هذه السن يشتد حرص المرء على التمسك برأيه والإصرار عليه،
ومع كل هذه ذهب السيد ميرزا إلى مناظرة مع المولوي مشهور، فاستمع إلى كلامه ووجده حقا فصدقه، ولم يبالي بما قد يقوله الناس، ولم يكترث بأن الناس يعارضون ذلك الرجل بسبب بعض معتقداته، وأنني أؤيده بتصريحه، وذلك قد يثير سيلا جارفا من الإساءة لي. فتأملوا، حين كانت الحرب بين الحنفية وغير المقلدين على أشدها، وكان تأييد أحد من أهل الحديث مدعاة لاجتلاب بلايا لا حصر لها، في هذه الظروف تجرأ السيد ميرزا على تأييد المولوي محمد حسين، مع أنه كان قد دعي أصلا لمناظرته. أما الظن والوهم بأن علو كعب علم المولوي محمد حسين هو الذي أوجب إسكات حضرته في ذلك الوقت فسيكون محض حماقة، ولعل هذا الوهم كان له شيء من الوزن لو لم تحدث بعد ذلك مناظرة شفوية وكتابية مع المولوي محمد حسين، ولو لم يخرج هذا الفتى المحمدي لمواجهة ذلك الخصم الخطير. ليس صحيحا أن حضرته خضع لتأثيره في ذلك الوقت، إذ يثبت التاريخ لاحقا أنه تحدى المولوي محمد حسين مرات عدة ودعاه لمبارزة، وأوضح له ما إذا كان على صواب أم خطأ. ثم كتب السيد عرفاني: ولم يؤثر خوف علمه وتأثيره عليه ولو لثانية واحدة في أي وقت آخر. هذه وقائع لا يستطيع أحد تكذيبها، ففي هذه الحالة هذا الظن ضرب من الجهل، بل كان وراء ذلك شيء واحد فقط، وهو الإخلاص في الدين. كان حضرته عليه السلام بسبب الإخلاص في الدين قد أقر في ذلك الوقت بما قاله المولوي محمد حسين البطالوي، وليس خوفا منه، لأن حضرته تحداه بعد ذلك مرات عدة، ووجه إليه دعوات ووجهه إلى سواء السبيل. لقد بلغ المسيح الموعود عليه السلام دعوة الحق إلى المولوي محمد حسين البطالوي في رسالاته إليه، ومع أنه كان يشغل مقاما رفيعا بوصفه مبعوثا من الله تعالى، فقد أظهر أسمى درجات التواضع والانكسار، فكتب: السيد كريم أخي المولوي، سلمك الله تعالى، وصلتني رسالتك الكريمة ومشكلتي الكبيرة. كتب عليه السلام تحية السلام أيضا، ثم قال: مشكلتي الكبيرة أن صحتي كثيرا ما تنهار فجأة إلى حد يخيل فيه أن الموت ماثل أمام العينين، وقدر من الوهن ملازم ليلا ونهارا. فإن أطلت الحديث انتابتني نوبة المرض، وإن أكثرت تفكير عادت إلي تلك النوبة بعينها. كان يبدو من رسالتك الأخيرة أنك كتبتها بمعية السيد مولوي عبد الجبار، أي أنكما اشتركتما معا في كتابتها، لذا كان رد أيضا على هذا النحو: قد أرهقتني غلبة المرض إرهاقا بالغا، أي المرض في هذا الوقت شديد للغاية، فأنا لي الطاقة على الخوض في جدالات قولية أو كتابية، لم يعد لي متسع من قدرة لخوض النقاشات. إنني بمحض فضل الله تعالى كتبت هذه الكتب الثلاثة. الكتب التي ألفها: فتح الإسلام، وتوضيح المرام، وإزالة الأوهام، وذلك على نحو التالي: كان شخص آخر يكتب في الغالب ما أمليه، ونادر ما تسنى لي أن أكتب بيدي شيئا، ولم يكن ثم من الوقت ما يكفي لتنقيح العبارة وتهذيبها، ومعلوماتكم في علم الحديث واسعة جدا. يكتب عليه السلام إلى المولوي قائلا: لقد ألفت هذه الكتب الثلاثة، أما أنت فمعلوماتك في الحديث واسعة وأنت عالم جليل. وهذا الفقير رجل أمي جاهل. وصف المسيح الموعود عليه نفسه بالأمي الجاهل، ولا يوجد فيه شيء لا في العبادة ولا المجاهدة، وهو يظهر غاية التواضع،
ولا العلم ولا الكفاءة. تلقيت أمرا من الله تعالى وكان قطعيا يقينيا فقد بلغته. أما القبول أو الرفض فموقوف على رأي كل امرئ وفهمه. وقد بلغ الدعوة إليه بغاية التواضع. لقد نشرت رسالة من حضرة عليه السلام إلى المنشي أحمد جان رضي الله عنه، وقد تضمنت أيضا ذكر تواضعه وانكساره، وقد كتب: وصلتني رسالتك الكريمة، ولا يمكن أداء الشكر على منن الله تعالى الذي هيأ لأحقر العباد هذا أحبابا وجودهم مفخر لي. أسعدك الله الكريم وجزاك لهذه الأمنيات صادقة. إن هذا العبد الفقير عاجز وحقير للغاية، وإنه محض منا أرحم الراحمين، وإحسانه أن يمطر على هذا العبد الحقير أفضاله الكثيرة دون أدنى استحقاق. هو يرى مني تقصيرا بعد تقصير ويقابله بمن بعد من، ويرى مني ظلما تلو ظلم ويقابله بنعم تلو نعم. في الحقيقة هو رحيم وكريم للغاية، فمن أين لي بلسان أتمكن به من أداء شكره عز وجل؟ إن هذا العبد المتواضع حقير وذليل وخالي الوفاض ومفلس تماما. إنه عز وجل وجدني في التراب فرفعني، وجدني على الأرض فأقامني، ورآني محض عديم الكفاءة فسترني، ونظر إلى ضعفي فمنحني القوة من عنده، ورأى جهلي فعلمني من لدنه. فكل ما عندي من علم فهو من عطاء الله تعالى وفضله. أسبغ علي من عناياته ما لا أستطيع إحصاؤه. ومن مظاهر عناياته عز وجل أنه ألقى محبتي في قلوب إخوتي الكرام أمثالك. وهذا أيضا متعلق بإحساناته، أنه سيزيد هذا الحب وسيتفضل على كل من انتظم في هذا السلك، وسيزيد تقدما كل من انتسب إلى جماعتي. كتب الشيخ يعقوب علي رضي الله عنه ملحوظة بعد نشر هذه الرسالة: يظهر من هذه الرسالة أن قلب المسيح الموعود عليه السلام كان مفعما بمحبة الله وعظمته بشكل لا حدود له، كما يبرز فيه كمال التواضع والتذلل والخشوع، وكانت روح الامتنان تتجلى في نفسه على هذه المنن والنعم. عندما أعلن المسيح الموعود عليه السلام أنه مثيل المسيح، بدأ المولوي محمد حسين بطال بمعارضة شديدة له، وأخذ يراسله بأسلوب متكبر وقبيح جدا، مستخدما ألفاظا وألقابا مسيئة للغاية، كما شرع في استخدام عبارات غير لائقة في مجلة إشاعة السنة، معلنا أن هذه الدعوة فتنة، ومتوعدا بالقضاء على هذه الجماعة وتفريق شملها. وقد بلغ به الأمر أن كتب: كما رفعته إلى السماء سأهوي به إلى الأرض، زعما أنه هو من رفع المسيح الموعود عليه السلام بثنائه ومدحه، وهو الآن سيسقطه. وكان المولوي يظن أن إشادته بكتاب البراهين الأحمدية أدت إلى رفع مكانة حضرته عليه السلام إلى العلا، غير أن حضرته عليه السلام قابل كل هذا الكلام البذيء والخطاب المتكبر والمراسات المسيئة بمنتهى الحلم والصبر والتواضع والانكسار، ما فاق به حتى حلم المسيح الناصري عليه السلام. وفيما يلي نستعرض رسالة واحدة من رسائله إلى المولوي محمد حسين بطالوي ليتضح منها كيف أن قلب حضرته عليه السلام مفعما بالمودة والإخلاص والتواضع مقابل فظاظة المولوي وتكبره. وقد كتب حضرته مخاطبا المولوي: وصلتني رسالتك الكريمة، إن الله الكريم يعلم حق العلم أنني مبعوث منه، ولا أنبس بكلمة في أمور يخشى فيها وقوع العامة في الفتنة ما لم تظهر علي بصورة كاملة وقطعية ويقينية. ولا بد أنها من حكمة الله الكريم أن حقيقة مسألة نزول المسيح التي لا علاقة لها بأصل الإسلام وجوهره قد كشفت على مسلم، فينبغي أن يحسن الظن به كونه أخا في الدين. إلا قد أثبت أن عيسى عليه السلام قد مات،
فكان يجب أن تؤيدني لكوني مسلما، ولكنك بدأت تعارضني. فقال عليه السلام: لقد أعطيت سيادتك حماسا للكتابة المخالفة، وأعلم قد تكون نيتك صالحة فيها، لعلك قمت بالمعارضة بنية حسنة، وعلى الرغم أن لدي شكوى من تسرعك، تبدي تسرعا وتستخدم في حق كلمات غير لائقة بسبب التسرع، وقد أعبر عن ذلك في حضورك أو في غيابك، إلا أنني أحسن الظن بنيتك. ما زلت أحسن الظن بك، وأعتبرك أفضل من معظم علماء هذا الزمن، بل إن لم تغضب فأقول إنني أراك أفضل من السيد مولوي نذير حسين بسبب بعض جهودك في سبيل الله. وعلى الرغم من شكواي منك في هذه الأمور، فإنني أكن لك المحبة بسبب صفاء باطنك، وإذا لم يعرفني الناس أعتبر ذلك قدري. لا يعنيني النصر ولا الهزيمة، بل غرضي كله هو العبودية وطاعة الأمر. لا يهمني أن أحقق النصر أم لا، إنما أمرني الله تعالى بهذا الأمر فأنا أقوم به طاعة له، وأعلنت دعواي. أعلم أنكم ستتأذون من هذا الخلاف، ولكن الأفضل عندي أن تتحدثوا معي أولا، وأن تطلعوا على كتبي، خاصة الكتب الثلاثة: فتح الإسلام، توضيح المرام، وإزالة الأوهام، ثم تكتبوا شيئا. ليس عندي أي غم أو حزن من أنكم وأنتم صديق قد أعددتم أنفسكم للمعارضة، لأن هذه المعارضة قد تكون أيضا في سبيل الحق، لعلكم تدافعون عن الحق، ولكن عليكم أن تقرأوا كتبي أولا. والآن حصلت لي الصحة لملاقاتكم، صحتي جيدة وأستطيع أن آتي للقاء، فإن جئتم إلى بطالة فمع عني مريض وفي حالة ضعف شديد، بحيث لا أستطيع أداء الصلاة قائما، إلا أني أستطيع أن آتي إليكم متعثرا ومتمايلا. لدي من الصحة ما يمكنني من السفر، غير أنني أعاني من الصداع والدوار. وعلى كل حال سأحضر. يكتب المسيح الموعود عليه السلام في مكتوب إلى المولوي محمد حسين البطالوي: إن لم تتأذوا فإني أرى في علمي أن كتاباتكم كانت فيها شيء من الخشونة تجاه السيد مولوي حكيم نور الدين مقارنة مع هذا المتواضع. لقد استعمل ألفاظا شديدة في الرسالة التي كتبها إليه. إن الله تعالى يحب دائما الانكسار والتذلل، وينبغي أن تكون أخلاق العلماء مع إخوانهم في أعلى درجات الرفعة. يجب أن تكون الأخلاق حسنة. ما هو الغرض من ذلك الدين الذي نسعى ليلا ونهارا لنصرته؟ ليس إلا أن تكون أحوالنا وأفعالنا وحركاتنا وسكناتنا موافقة لمشيئة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرى أن الله تعالى يحب من جميع أقسام الأخلاق التواضع والانكسار وكل نوع من التذلل الذي ينافي النخوة، ولا يوجد شعبة من شعب الخلق يحبها الله تعالى مثل هذه. أتذكر أنه مرة وقعت بيني وبين هندوسي شديد الكفر محادثة، وقد استعمل ألفاظا في تحقير الدين تجاوزت الحد، فبسبب حدة الغيرة للدين عملت إلى حد ما بقوله تعالى: واغلظ عليهم. ولكن بما أن هذه الخشونة كانت موجهة إلى شخص معين، أوحي إلي: في خلقك شدة كثيرة، الرفق. مع أنني قد رددت عليه، فقد أمرني الله تعالى بعد ذلك أن أرفق به. وإن أنصفنا أنفسنا فإن شأننا وشأن علمنا كذا وكذا. لو ضرب طائر صغير منقاره في البحر لما نقص منه شيئا. الأفضل لنا ونحن في الحقيقة خاكسار أن نبقى ترابا. إذا كان مولانا لا يحب منا التكبر والنخوة، فلماذا نسعى إليه؟ إن الأعزة التي تجعلنا محل عتاب الله أفضل لنا من تلك الأعزة التي تجعلنا بعيدين عن رضاه، لأنه هذا خير لنا من أن نغضب الله تعالى، إذ كان كل قول له وكل فعل له مفعما بإظهار التواضع
ولم تكن له إلا غاية واحدة، وهي طلب رضا الله تعالى، وأن يبلغ رسالته إلى العالم وتقام وحدانيته. وكان يوصينا مرارا وتكرارا بأن نتواضع، فإن في ذلك صلاحنا وخيرنا، وهو الذي يقربنا إلى الله تعالى. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لاتباع سبل التواضع. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.